هانتوما البنات هنا عندي الثومه كيف ما كتشوفوا، عندي دروسه ديال الثومه كنحكهم في الحكاكه الرقيقة. هانتوما البنات منقياها وحطيتها وموجداها. ما عنديش البنات هذيك ديال الثومه الاخرى اللي دغيا كتدير، انا عندي الحكاك. ساره تكلم. الدروسه ديال الثومه البنات صغار ما كيتحكوا كاع دغيا كيعصبوا. التوابل درتهم كاملين البنات في الطبسيل كيف ما كتشوفوا. هنا غنبدا بالمعلقه ديال الابزار، حيت عندي هاد الابزار غير درت جوج. ندير نص معلقه ديال التحميره البنات باش تعطي واحد اللون. غندير انا ما عنديش الهريسه، غندير هاد الفلفله البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا، عندي جهد معلقه. نتوما الا كانت عندكم الهريسه الاختيار ليكم. غندير معلقه ديال هاد الخرقوم عرق، عندي نص معلقه ديال السكينجبير، الملح البنات على حسب الذوق، ماشي على حسب الذوق حيت عندكم la moutarde مالح ما تقدروش تكثروا الملح بزاف، ماشي على حسب الذوق. هانتوما البنات ما هو la moutarde. القياس البنات اللي غيدهن لكم كلش. هانتوما تقريبا عندي جوج معالق هنا وشي حاجة. طنزاره خلي داكشي وديري ليا، عرفتي شنو ديري ليا؟ هنا البنات الصوجه ديك الخاتره اش ندير لك؟ غتشري لي هذاك جبين فروج. زرب عليا زرب عليا. هانتوما كيف ما كتشوفوا البنات صافي، وكتبداو تخلطوا هادشي مع البعض ديالو. التوابل كاملة مع البعض ديالها البنات. عرفتي la moutarde كيفاش كيجي مع الصوجه، كيعطي واحد البنه ما نقولش لكم عليها البنات. نزيد واحد شوية. البنات راه كاين هاد la moutarde، كاين الجاري كاين العاقد. نتوما خذوا العاقد هو اللي كيجي مع هاد الصوص ديال الدجاج. فاطمة زهره يلا. نرجع لكم فيما بعد. عدنا هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا كندخل ليه الشرموله من هكا ومن هكا، الدجاج كاملة خاصها تدخل ليه الشرموله. من بعد ما غسلناه من هذاك الشيء البنات، غسلناه من الحامض وغسلناه من داك الشيء، هذاك الحامض اللي درتو ليه باش ما يبقاوش دوك الريوقه البنات. عاد انا راه خليته بالجنحين ديالو بكل شيء ليه. ما تنقول باش نعاودو ليه البنات. صحابات دوك اللي كيعيفوا، قهرتونا يا اختي قهرتونا. هادشي الا ما كانش باليدين ما كاين والو. هانتوما كيف ما كتشوفوا تقدري تدخلي شرموله من هكا ومن هكا. دخلت عليه كامل من ديك الشرموله. هانتوما البنات دابا غنخليه واحد شرحي ضروري. هاني النص باش يدخل ليه حتى داخل حتى ديك الشرموله تدخل نشرب مزيان. لاطا البنات هاي حتى هي غادي ندهنو دهنها بشوية زيت العود ولا الزيت العادية. هانتوما البنات هنا زيت العود، ديري شوية زيت العود. هانتوما البنات هاد الشرموله البنات ما غاداش نضيعها، غنخويها الماء ونخويها الماء. هانتوما البنات هادوك الكبيدات وداك الشيء ما غاداش نضيعهم. هادشي اللي خص نزيدك، خاص ضروري تزيدين هكا. نزيد شوية من الجنب، خرج نغسل ايدي.